السلام عليكم وأهلا بيكم. مصر بتنفذ حاليا مشروع عملاق وهو سد جوليوس بتنزانيا، وده بيعد أكبر مشروع بتنفذه مصر خارج أراضيها. بفيديو النهاردة هنشوف آخر تطورات السد وصلت لإيه، وإيه هيكون تأثيره اقتصاديا وسياسيا على مصر. والسؤال الأهم، إزاي مصر قدرت تضرب سد إثيوبيا اقتصاديا عن طريق سد تنزانيا؟ هنعرف كل ده، تابعونا لآخر الفيديو. تعالوا نعرف قصة السد ده بدأت ازاي، وايه هي المكاسب الضخمة اللي هتعود على مصر منه. الموضوع بدأ في 2018. مصر وقتها وقعت اتفاقية بناء سد جوليوس في تنزانيا، وده كان بناء على طلب من حكومة تنزانيا. وقتها وقع الاتفاقية من الجانب المصري تحالف بيضم شركة المقاولون العرب عملاق المقاولات والإنشاءات في مصر وأفريقيا، وشركة السويدي إلكتريك عملاق صناعة الكهربائيات في أفريقيا والشرق الأوسط. شهد توقيع الاتفاقية رئيس الوزراء المصري مصطفى مدبولي مع رئيس تنزانيا. قيمة استثمارات السد بتبلغ 3 مليار دولار، وده زي ما قلنا بيعد أكبر مشروع بتنفذه مصر خارج أراضيها. الشغل بدأ في 2019. موقع السد هو نهر روفيجي اللي بيبعد 370 كيلومتر جنوب غرب دار السلام، العاصمة التجارية لتنزانيا. المشروع بيشمل بناء سد رئيسي و4 سدود فرعية عشان تكون الخزان المائي، ده غير سدين بشكل مؤقت، واحد قدام السد الرئيسي وواحد خلفه، والهدف منهم انهم يعملوا تجفيف اثناء عملية تنفيذ السد الرئيسي. كمان تم تنفيذ مفيض رئيسي للمياه في منتصف السد، ومفيض تاني للطوارئ، و3 انفاق عشان تمرر المية لمحطة الكهرباء، وكوبري خرساني دائم، و2 كوبري مؤقت، ومحطة الكهرباء نفسها. كمان جري تطوير البنية التحتية والطرق المؤدية للسد. كل ده مكونات المشروع اللي اتنفذت. السد الرئيسي بيبلغ طوله من الأعلى 1025 متر وارتفاعه 131 متر، وده بالمناسبة أعلى من السد العالي في أسوان اللي بيبلغ ارتفاعه 111 متر. في شهر 8 2021 تم الانتهاء من الأعمال المدنية، وبدأت شركة السويدي تركب أول توربينة لتوليد الكهرباء من أصل 9 توربينات. دي أعمال تركيب أول توربينة، وزي ما احنا شايفين حجم التوربينة ضخم جدا. قدرة التوربينة الواحدة في إنتاج الكهرباء 235 ميجا وات. إجمالي قدرة ال9 توربينات بتوصل ل 2115 ميجا وات، ودي قدرة أكبر من إجمالي الطاقة اللي بتنتجها تنزانيا حاليا واللي بتبلغ 1700 ميجا وات. يعني تقريبا السد هيمد تنزانيا بقدرات طاقة أكبر بنسبة 137% من القدرات اللي بتملكها تنزانيا حاليا، وده بيوفر الكهرباء ل 17 مليون شخص. يعني لأول مرة تنزانيا هيكون عندها فائض في الكهرباء هتقدر تصدره لدول الجوار. نيجي بعد كده للجزء الأهم بالفيديو، ايه تأثير المشروع ده اقتصاديا وسياسيا على مصر، وايه علاقته بسد إثيوبيا. أولا، مكاسب السد كتيرة جدا. مبدئيا السد هيكون بحيرة بتستوعب 34 مليار متر مكعب من المية، يعني هيوفر المية بشكل دايم طول العام، وهيحمي تنزانيا من خطر المستنقعات، وبدل إهدار المية هتستخدم في الزراعة. هتقولي طيب ما هو تنزانيا اللي هتستفيد، احنا مالنا؟ هقول لحضرتك اللي ما تعرفوش ان مصر وقعت اتفاقيات تعاون واستثمار في تنزانيا في قطاع الزراعة والتصنيع الزراعي والإنتاج الحيواني، وكل دي مشاريع بتقوم على المية. ده غير استثمارات في قطاع الصناعة والتشييد والبناء والأدوية، ودي كلها استثمارات هتعتمد على الكهرباء اللي هينتجها السد. يعني تنفيذ السد بيخدم استثمارات مصرية ضخمة في تنزانيا، وده موضوع مهم جدا. الفايدة التانية، عملية تنفيذ السد نفسه والاستثمار فيه مهم جدا، لأنه بيعلي أسهم الشركات المصرية في السوق الأفريقي والعالمي. لأنك لما بتفوز بعقد مشروع بالحجم ده كان بيتنافس عليه شركات عالمية كبرى، معناها إن الشركات المصرية الفترة الجاية هتكون هي المساهم الأكبر في تنمية أفريقيا، وهتستحوذ على مشاريع التنمية في القارة كلها، وده لأنها أخذت الثقة في تنفيذ مشروع ضخم بالحجم ده. الاستثمارات المصرية في دول أفريقيا بلغت حتى الآن 10 مليار دولار، وإن شاء الله هتزيد أكتر الفترة الجاية. يعني تخيل مشروع واحد زي ده قيمته 3 مليار دولار هينعش خزينة شركات عملاقة زي المقاولون والسويدي اللي بيشتغل فيها آلاف العمال والمهندسين. عشان كده الشركات العالمية بتسعى إنها تستحوذ على مشاريع التنمية في أفريقيا، خصوصا المشاريع اللي زي دي اللي بيمولها البنك الدولي، لأن بيكون فيها عدم تأخير والتزام بالدفع والسداد للشركات المنفذة للمشروع. دي كلها بعض المكاسب المعلنة من تنفيذ سد تنزانيا، لكن في مكاسب تانية كتيرة غير معلنة، أهمها المكاسب السياسية واللي هتكون ليها تأثير مباشر على سد إثيوبيا. هتقولي ازاي سد إثيوبيا على النيل لكن سد تنزانيا على نهر روفيجي، وده نهر داخلي في تنزانيا وملوش علاقة بالنيل؟ هقول لحضرتك مظبوط، ما هو التأثير مش لازم يكون مية. ببساطة إثيوبيا أعلنت قبل كده إن سد النهضة هدفه الرئيسي هو إنتاج الكهرباء وتصديرها لدول الجوار، فلما تعمل سد في نفس المكان تقريبا وتصدر منه كهرباء لنفس دول الجوار
وتبدأ تنفيذه بعد سد إثيوبيا، ومع ذلك تخلصه قبلها وقريبا هتنتج منه كهرباء. كل دي مكاسب كبيرة جدا، خصوصا إن إثيوبيا في البداية وقبل إنشاء سد تنزانيا عرضت على تنزانيا إنها تدير لها السد، بمعنى إن شركات الكهرباء الإثيوبية تدير موضوع إنتاج كهرباء تنزانيا وتصديرها. يعني إثيوبيا كانت بتحاول تخاوي تنزانيا زي ما بيقولوا عشان ما تنافسهاش في إنتاج الكهرباء. فلما إثيوبيا تخسر كل ده وتنزانيا تختار مصر وشركاتها إنها تنشئ السد وكمان تديره بعد الانتهاء منه، وده اللي بينص عليه العقد، يعني عملية إنتاج الكهرباء ومفتاح السد هيكون في إيد الشركات المصرية. فده مكسب سياسي ولا لأ؟ باختصار معناها إنك ضربت سد إثيوبيا اقتصاديا بدون ما تورط نفسك في حرب أو تخسر جنيه واحد. بالعكس، أنت بكده كسبت ماديا واقتصاديا، وبتفعل ورقة ضغط على إثيوبيا تقدر تستخدمها وقت اللزوم. والكلام ده بيبين ليه الرئيس السيسي حريص على متابعة تنفيذ المشروع بنفسه. هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، نشوفكم على خير بفيديو قادم إن شاء الله.